يعني نهاية الحرب. Since we gave it up in 2013 and يا رجاله ورا انزلوا انزلوا تدلب شد هرب ارقد وين بقينا جهدك طلعتي؟ بس هون مسكر 1/12/2024 تنفيذ للطيران الحربي السوري على أحياء مدينة إدلب. الله اكبر. هي دبابات النظام الخنازير، هي وحده، هي تنتين، هي ثلاثه، هي من نص سفيره، هذيك أربعة، وهي العقيد ابو العقل، هذيك أربعة، وهذيك اربعه. الله اكبر. هي معامل الدفاع. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. هي الدبابات. طبعا وحدات الجيش العربي السوري دخلت هذه المناطق وهي الان تقوم بعمليه تمهيد ناري ومدفعي الى المناطق التي تليها من اجل سحق العصابات الارهابيه المسلحه التي حاولت التسلل والدخول الى مناطق وجود الجيش العربي السوري والاعتداء منها على مناطق الامن. وستقوم وحدات الجيش العربي السوري وهؤلاء الرجال
بإرجاع معكم يعني رح يكون معك أنا على الحد الأمامي. شباب المشفى يا شباب 2/12 2024. خلاص بسم الله. بإدارة العمليات العسكرية داخل اللواء 87.